عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، كنتمنى أنكم كتابعوا معايا وكتركزوا مزيان من خلال هاد الحصص اللي كنقدم لكم. اليوم إن شاء الله عندي حصة مع المستوى الثاني الابتدائي لمادة النشاط العلمي. اليوم عندنا أنشطة ديال التقويم والدعم للوحدة الرابعة لمحور مطاعم الحياة عند النباتات، وهذا في نطاق موضوع النباتات. كلشي جبت معايا الكتاب المدرسي المفيد في النشاط العلمي، الصفحة 62 و 63. قبل ما نبداو ان شاء الله بغيت نطلب منكم واحد الطلب، ولا باش تخدموا تنتوما هذاكم فاش تكونوا كتشاهدوا هذا الفيديو، فاش مثلا غنقرا لكم انا السؤال، ديروا بوز للفيديو وتحاولوا انكم نتوما تجاوبوا، عاد من بعد تكملوا متابعة الفيديو. يعني كل نشاط كنديروه فاش نقرا لكم السؤال فيه توقفوه وتجاوبوا نتوما، تعطيو الاجوبه ديالكم، عاد ترجعوا تشوفوا الاجوبه اللي قدمت لكم انا، هكا باش تعرفوا راسكم شنو فاهمين وشنو ما فاهمينش. اذا غادي نبداو ان شاء الله. غادي نبداو اول حاجه بانشطه ديال التقويم، ولاحقا غادي نديروا انشطه ديال الدعم. اذا النشاط الاول، واحد الحاجه قبل ما ننساها، ان هاد الانشطه التقويم والدعم كنديروهم باش كنشوفوا شنو شدينا او شنو فهمنا من خلال هذوك الحصص اللي دوزنا في الوحده الرابعه، اللي متعلقين بالوحده الرابعه. يعني دوك الدروس كاملين اللي دوزنا ديال الوحده الرابعه، شنو فهمنا منهم، شنو الحاجه اللي عندي صعيبه، شحال جميع الحاجه عفوا اللي ما فهمتش. هنا هاد التقويم والدعم كيساعدني باش نعرف شنو هما المكتسبات ديالي من خلال هاد الحصص. إذا نبداو على بركة الله. النشاط الأول هو تقويم المكتسبات. النشاط الأول هو تقويم المكتسبات. أملأ الفراغ بما يناسب: تمرة بسيطة، ورقة بسيطة، ورقة مركبة. إذا نعمر هذه الفراغات بالكلمات المناسبة، واش تمرة بسيطة ولا ورقة بسيطة ولا ورقة مركبة. إذا نمشيو الصورة الأولى، عبارة عن ورقة. إذا هاد الورقة أنا جيت نشوف الأوراق ديالها بحال شدينا ورقة ولصقناها مع الأخرى، هانتو شتيهم بحال جبناها ولصقنا وحدة حدا وحدة حدا وحدة حدا حدا. إذا فهي ورقة مركبة، صحيح، ورقة مركبة. نمشيو للصورة الثانية، أيضا هي ورقة، كنشوف الشكل ديالها ورقة عادية، يعني هذه ورقة كاملة عادية. إذا فهي ورقة بسيطة، فهي ورقة بسيطة. نمشي للصورة الثالثة اللي كتمثل لنا الباذنجان، والباذنجان كنصنفوه من الثمار. إذا فهو بكل بساطة هو تمرة بسيطة، تمرة بسيطة. نمشي للصورة رقم 4، فهي فاكهة الخوخ. إذا الفاكهة الخوخ كتصنف من الثمار، إذا فهي تمرة بسيطة، تمرة بسيطة. إذا الصورة الأولى ورقة مركبة، الصورة الثانية ورقة بسيطة، الصورة الثالثة تمرة بسيطة، الصورة الرابعة تمرة بسيطة. إذا النشاط الثاني هو التقويم التوليفي. السؤال الأول: ألاحظ الرسوم وأكتب أسماء 3 عناصر مكونة لنبات الخشخاش. العنصر الأول، العنصر الثاني، العنصر الثالث. إذا أي نبتة عندها 3 العناصر اللي هما أساسية. إذا العنصر الأول، فاش كنقومو بزراعة البذور، شنو هو العنصر الأول أو شنو هي المرحلة الأولى، شنو هي الحاجة الأولى اللي كتبان؟ إذا العنصر الأول هو الجذور، يعني أي نبتة أول حاجة كتبان ليها هي الجذور ديالها.
العنصر الثاني من بعد الجذور غادي يبان لنا الساق. العنصر الثاني هو الساق، يعني كيبان لنا الجذور، من بعد الجذور كنوليو نشوفو الساق ديال النباتات. العنصر الثالث والأخير وبطبيعة الحال هو ظهور الأوراق والأزهار. إذا الأوراق والأزهار. إذا العنصر الأول هو الجذور، العنصر الثاني الساق، العنصر الثالث الأوراق والأزهار. سؤال 2: أرتب مراحل نمو نبات الخشخاش بكتابة الأرقام 1 و2 و3 في الخانات المناسبة. إذا هادو هما الصور كيمثلوا لنا نبات الخشخاش. حنا خصنا نرتبوا هاد الصور، شكون هو شكون الثاني شكون الثالث. إذا حنا قبل من السؤال اللي دوزنا الأول قلنا عناصر، عندنا 3 عناصر: الجذور، الساق، الأوراق والأزهار، يعني مباشرة غنستعملوهم باش نرتبوا هاد الصور. إذا أول عنصر هو الجذور. رغم أن نبات الخشخاش هنا في الصورة شوية صعيب باش يوضح لينا المراحل بالضبط، ولكن ماشي مشكل، حنا غادي نقربوا كل صورة للعنصر الصحيح ديالها. إذا العنصر الأول قلنا هو الجذور. إذا الصورة الأولى اللي كتمثل لنا الجذور هي الصورة الثانية، نعطيها 1. إذا هنا كتمثل لنا الجذور أكيد غادي يكونوا هنا في الأرض. العنصر الثاني قلنا هو الساق. قبل ما نمشيو للعنصر الثاني نمشيو للعنصر الثاني شنو قلنا كيبانو فيه الأوراق والأزهار. بقاو لنا جوج صورات، هذه اللي فيها الأزهار إذا هي رقم 3 ورقم 2 أكيد هي الصورة الأولى. نمشيو للسؤال الثالث: أكتب جملة باستعمال الكلمات الآتية: مزهر، بري، مثمر. إذا هاد الجملة علاش كنهضروا هنا في هاد التمرين؟ كنهضروا على نبات الخشخاش. إذا هاد نبات الخشخاش بحال أن شي واحد سولكم عليه غادي تعطيوه، تقولوا ليه نتوما بحال غادي توصفوه فين كيعيش، شنو كيعطينا، شنو كيخرج، شنو كينتج لينا. المهم بحال هكا غادي هكا على أساس هاد الجملة غادي تركب. إذا غادي نستعملو نبات الخشخاش، مصطلح مزهر، بري، مثمر. إذا الجملة هي: الخشخاش نبات بري مزهر ومثمر. الخشخاش نبات بري مزهر ومثمر. إذا هذه هي الجملة اللي غادي نكتبو: الخشخاش نبات بري مزهر ومثمر. إذا النشاط 3. هذا النشاط 3 وسيكون تملك نهج التقصي. إذا هذا النشاط هو عبارة عن بحث يتم تقديمه لإنجازه بالمنزل. إذا هذا البحث هو اللي كتشوفوه هنا مكتوب هنا: بمساعدة والدي أقوم بإنبات بذور الفاصوليا، ماشي بالضرورة بذور الفاصوليا، ممكن مختلف البذور، وأتتبع نمو النبتة وذلك بوصف مراحل النمو وقياس طولها وأعرضها في القسم أمام زملائي. إذا هذه التجربة بالنسبة لتلاميذي أن حنا درناها التجربة وكنا متبعينها في القسم، ولكن بسبب هذه الظروف اللي حنا فيها ما كملناش التجربة ديالنا، واللي حنا كنا مقرر أن المدة اللي نراقبوا فيها النباتات اللي قمنا بالزراعة ديالهم لمدة 15 يوم، ولكن ما كملناش للأسف لمدة 15 يوم. ولكن من خلال الملاحظة ديالي في القسم أن مجموعة من التلاميذ قاموا بزراعة مختلف البذور، والحمد لله أنها نجحت الطريقة ديال الزراعة ديالهم. كما لاحظتوا كنا كل مرة كنراقبوا النباتات وكنقوموا بالسقي ديالهم، كلما اهتمينا بهم كلما كبروا. إذا لاحظنا أنه نمشيو نجاوبوا على السؤال الثاني:
أملأ الفراغ بما يناسب أثناء النمو طول النباتات. إذا أثناء النمو لاحظنا بأن طول النباتات كيوقع ليه يزداد. إذا كلما كنا بالمراقبة ديالها والاعتناء ديالها ازداد الطول ديالها باش يعني كتكبر، يعني هذاك هو النمو ديالها. إذا قلنا شنو؟ أثناء النمو ازداد طول النبتة. أثناء النمو ازداد طول النبتة. إذا سالينا من الأنشطة ديال التقويم. الآن غادي ننتقلوا للأنشطة ديال الدعم. كما قلت لكم قبيله غنبداو بأنشطة التقويم ولاحقا أنشطة الدعم. إذا أنشطة الدعم غادي نبداو بالنشاط الأول. أملأ الفراغات بما يلي: شجري، عشبي. إذا من خلال الكلمات نبين المعنى ديالهم. شجري هي نباتات على شكل أشجار، وعشبي على شكل أعشاب اللي كيكونوا فقط في الأرض. إذا غادي نبداو بالصورة الأولى. كنلاحظوا عندي شجرة وهي شجرة البرتقال. إذا مباشرة نقولوا بأن البرتقال نبات شجري. صحيح، نبات شجري. البرتقال نبات شجري. بالنسبة للصورة الثانية، هاد النوع ديال النباتات كاينين في البحر، كنلقاوهم بالأخص كنلقاوهم في البحر. ملي كتكون في البحر كتشوفوا واحد النبات كيخرجوا. إذا فهو طحلب. إذا الطحلب نبات عشبي. الطحلب نبات عشبي مائي. نبات عشبي مائي. غادي نمشيو دابا للنشاط الثاني. أحدد بالنسبة لكل نبتة نوع الجذر. إذا هنا غادي نحددو نوع الجذور. عندي هنا جزر، هادو هما الجذور ديالو. إذا نوع الجذر هو جذر وتدي. جذر وتدي. الصورة الثانية لاحظنا الشكل ديال الجذور غاديين في نفس الاتجاه وما مفرقين، مش بحال هذا. هادو ما مفرقينش، مجموعين. إذا فهو جذر حزمي على شكل حزام. جذر حزمي. إذا الصورة الأولى جذر وتدي، الصورة الثانية جذر حزمي. ننتقل الآن للنشاط الثالث وهو النشاط الأخير. غادي نخليو السؤال رقم 1 و 2 لاحقا، نمشيو مباشرة للسؤال رقم 3. أقترح إجراءين للحفاظ على النباتات. واحد الإجراء اللي خصني نحترمو باش نحافظ على النباتات. إذا شنو خصنا نديرو؟ مثلا النباتات خصنا نحافظو عليهم باش منقطعوهمش، منمشيوش عليهم، منلوحوش عليهم الأسبان. إذا هناك عدة إجراءات. إذا نقترح الإجراء الأول. الإجراء الأول نقولو أتجنب المشي على النباتات وقطعها. إذا خصنا نبعدو على أننا نمشيو على النباتات وعلى أننا نقطعوها، حيت كاين الأكثرية اللي كنلقاو كيصدم على دوك النباتات واللي كيلقى شي زهرة ولا شي كيمشي يقطعها. يعني هذا ماشي تصرف جيد. خصنا نحافظوا على هذوك النباتات، ما نمشيوش عليهم، ما نجريوش، ما نقطعوهمش باش يبقاو عاطينا واحد المنظر، واحد الجمالية، وباش يبقاو على قيد الحياة. إذا الجزء أو عفوا الإجراء الثاني، هاد النباتات باش نحافظوا عليهم ويبقاو على قيد الحياة خصنا لابد من التغذية ديالتهم، وذلك عن طريق السقي، ويتغرسوا في مكان مناسب. إذا الإجراء الثاني أسقي وأغرس النباتات.
أسقي وأغرس النباتات. إذا دابا غادي ننتقلوا للسؤال الأول والثاني. السؤال الأول: أرسم النبات باستعمال القلم الرصاص. إذا غادي نمثل النبات، غادي نعطيكم واحد النموذج. والسؤال الثاني: أضيف للرسم أسهما لأكتب اسم عناصر النبتة: الجذور، الساق، الأوراق. إذا هذا نموذج لواحد الرسم لنبتة. إذا نتوما غادي تقوموا برسم بسيط للنبتة. اللي غادي تركزوا عليها هما هاد الأجزاء اللي غادي نذكرو دابا. إذا رقم 1 كيمثل ليا أوراق. رقم 1 كيمثل ليا الأوراق. إذا الأوراق والأزهار. رقم 2 شنو سميناه؟ العنصر الثاني اللي قلنا الساق. صحيح، الساق. العنصر الثالث وهما واضحين: الجذور. العنصر الثالث هو الجذور. إذا رقم 1 الأوراق، رقم 2 الساق، رقم 3 الجذور. غادي نجيو هنايا دابا عندنا هذا الجزء، هذا الجزء اللي كتبان فيه النبتة، يعني هنا التربة، يعني هذه هي اللي كنشوفو حنايا، هذا الجزء. إذا هذا الجزء شنو داير بهاد النبتة؟ شنو هنا؟ هواء. إذا هذا الجزء يسمى بجزء هوائي. جزء هوائي. جزء هوائي. إذا قلنا هذه التربة، قلنا لتحت في التربة كاينين الجذور، إذا كاينين في الأرض، إذا غادي نسميه هو جزء تحت-أرضي. جزء تحت-أرضي. جزء تحت-أرضي. إذا بهذا آخر نشاط كما قلنا. إذا هنا غادي نساليو الحصة ديالنا. نتمنى أنكم تكونوا قمتوا بالإجابة ديالكم، عاد شفتوا التصحيح ديالو، ونتمنى أنكم تكونوا فهمتوا في هذه الحصة. لنا لقاء إن شاء الله بحصة قادمة. إذا مع السلامة.